على الفيسبوك، مثل ما عم نشوف على الفيسبوك وعلى اليوتيوب انه كثير رايجه هي القصة. المي كثير باردة. بدي احاول هلا زت هي المي، وبدي اتحدى رفقاتي، بدي اتحدى بداية يامن، وبدي اتحدى باسم، وبدي اتحدى محمد ابو صليح، وبدي اتحدى كمان ديما السعدي. كلكم بدي اتحداكم اذا كنتوا مراجل بتسووها 24 ساعة. وها برافو بيش.